les amis, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, vraiment, c'est un grand jour car on va traiter un sujet qui vous intéresse le plus, l'équivalence. Alors, avant de commencer, Brit نشكر vraiment beaucoup de personnes, les Seftolia, des messages d'encouragement, des messages de propositions de sujets, des messages d'amélioration. Vraiment, فرحوني بزاف car ils ont apprécié mon travail. وما نساونيش بدي بتي ميساج اللي فريمون وصلوني وفرحوني بزاف. Alors par rapport à la première vidéo وصلوني بزاف ديال les questions اللي vraiment c'était des questions très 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 intéressantes واللي تقريبا جاوبت عليهم كل شيء. Mais par la suite j'ai envie de partager ces questions là avec les réponses باش كل شيء تكون عنده une idée على toute la procédure. Alors, par rapport au sujet d'équivalence, j'ai fait ma petite recherche, j'ai demandé à des personnes اللي عطاوني les infos nécessaires باش نبارطاجيهم معكم. كنشكر toute personne عطاتني une info par rapport à l'équivalence où il m'a autorisé de partager هاد l'info. Bien sûr, l'équivalence أول حاجة خاصكم تعرفوا هي كدار بالنسبة للناس اللي عندهم الباك ولا بالنسبة للناس اللي كيقراو في البكالوريا. Par contre, الناس اللي عندهم une licence, أنا je vous le dis ou je vous le répète, راه ما خاصكمش ديروا l'équivalence. Le diplôme ديالكم راه suffisant باش تدفعوا l'université ou le jury ou l'université هما اللي كيديسيديو par la suite واش يقبلوكم ولا لا. D'accord. Alors, par rapport à la procédure d'équivalence, أول حاجة خاصكم ديروا bien sûr كيف قلت لكم la dernière fois في la première vidéo اللي بالنسبة للناس اللي شافوها غادي يكملوا معايا لا فيديو. بالنسبة للناس اللي ما شافوهاش خاصهم ضروري يرجعوا باش تكون عندهم une petite idée générale على la procédure للناس اللي بغاو يجيو يقراو en Belgique. Alors, دابا انا غنهضر مع الناس اللي عندهم البكالوريا. شنو خاصهم يديروا؟ كيف قلت لكم لا ديرنيير فوا خاصكم تقيدوا في l'université, خاصكم ديروا لا بري انسكريبسيون ديالكم في l'université و bien sûr par la suite كتكملوا لي زيتود ديالكم ديال البكالوريا خاصكم ضروري تنجحوا في الباك ديالكم و bien sûr كتسناو لو ريزولطا. داك الساعه اون فوا كتنجحوا كتاخذوا لو ديبلوم ديالكم كتاخذوا لي ريليفي دو نوت. bien sûr هادشي خاصو يكون دي دوكيومون اوريجينو اللي هما غادي تستعملوهم باش تصيفطوا اون دوموند ديكيفالونس. alors كيفاش كنصيفطوا هاد لا دوموند ديكيفالونس؟ اول حاجه كنديروا كيف قلت لكم كنجمعوا لي دوكيومون ديالنا كنجمعوا البكالوريا كنجمعوا لي ريليفي دو نوت كنجمعوا bien sûr une lettre de motivation اللي كان نموتيفيو فيها لو شوا ديال لوبسيون اللي بغينا نديرو pourquoi on veut faire les études en Belgique. bien sûr كتكتبوا كتموتيفيو لو شوا ديالكم باش تجيو تقراو اون بلجيك. bien sûr الناس اللي بغاو يعرفوا اكثر على هاد لا ليتر دو موتيفاسيون وكيفاش يكتبوها يقدروا يصيفطوا ليا دي ميساج. انا غادي نخلي لكم جيميل ديالي في لا بوات دو ديسكريبسيون ونقدر الا جاوني بزاف ديال لي كومونتير بارابور ا سو سوجي غادي ندير لكم واحد اون اوتر فيديو اللي كنشرح لكم فيها لا ميثود وكيفاش تكتبوا لا ليتر دو موتيفاسيون. alors une fois جمعنا هاد لي 3 دوكيومون هادو انا غنفكركم فيهم البكالوريا ريليفي دو نوت et la lettre de motivation. كنزيدو bien sûr une attestation d'inscription في l'université في المغرب. et quoi d'autre? bien sûr هاد لي دوكيومون هادو كنصيفطوهم في une lettre le service d'équivalence اللي غادي تريتي لنا la demande ديالنا ou bien sûr il y a des frais de traitement de dossier. si je me rappelle bien c'est 150 euros 150 euros. je sais pas واش زادوا فيهم ولا نقصوا فيهم mais en général هادو هما les frais.
وإون فوا كتصيفطوا لا دوموند ديالكم سي بريفيرابل الا كان عندكم شي حد اللي ديجا اون بلجيك اللي يقدر يديبوزي لكم لو دوسيي سا سي بريفيرابل على حسب واش عندكم شي حد دو كونفيونس عندكم كيلكان دو لا فامي اللي يقدر يعاونكم ويمشي ديبوزي لكم لو دوسيي هذه اون بون ميثود حسن من الاحسن. الوغ اون فوا كتصيفطوا حنا غنديروا باللي راكم نتوما كتصيفطوا لا دوموند ديالكم هاد لا دوموند هادي كتاخذ من 2 موا حتى 3 موا دو تريتمون ومن بعد كتجيكم اون ريبونس اي اون فوا كتجيكم لا ريبونس بيان سور هاد ليكيفالونس هادي كتكون فيها بيان سور دي فيليير اللي كتقدروا تكملوا فيهم باغ لا سويت لي زيتود ديالكم وكيكونوا فيها دي فيليير اللي ما كتقدروش تكملوا فيهم لي زيتود ديالكم سوا ما كي il correspond pas لي زيتود اللي درتو ديجا ولا كي نيسيسيتيو دي تيست دادميسيون. اوكي اون فوا جا وصلتنا ليكيفالونس اش كنديرو خاصنا نصيفطوها للونيفرسيتي باش نكملو لانسكريبسيون ديالنا وباش l'université كتصيفط لنا l'admission définitive. Alors une fois صيفطنا l'équivalence ديالنا l'université داك الساعه l'université كتجاوبنا من une semaine حتى 2 سيمين كتصيفط لنا l'admission ومن بعد داك الساعه كندوزو لي زوتر ايتاب اللي كنت قلتهم لكم في لا بروميير فيديو اللي هما لا دوموند دو فيزا بيان سور فوق فين كتجمعوا الاوراق ديالكم كاملين كتمشيو دوزو لو تيست كتاخذوا لو رونديفو تو سا. الناس اللي ما شافوش هاد لي دوزيام ايتاب يرجعوا لا بروميير فيديو ويشوفوها باش تكون عندهم اون ايدي جينيرال على لا بروسيدور كيف قلت لكم قبل. جيسبر هاد لا فيديو تكون فاتكم. انا ما كنبغيش نطول عليكم في لي فيديو كنبغي نعطيكم لو نيسيسير لي زانفو اللي تحتاجوهم فريمون وجيسبر هاد لا فيديو تفيدكم ولا بغيتوني ندير لكم دوطر فيديو على دوطر سوجي صيفطوا ليا دي ميساج باش نعرف لو بوزوان ديالكم ونقدر نجاوبكم على حسب لو بوزوان ديالكم. نتمنى ان كل شيء ان شاء الله ينجح في قرايته وتوفقوا في داكشي اللي باغيين نديرو ولا اللي ناويين نديرو وانا ديما معاكم هنايا وتهلاو ليا فراسكم اي بون كوراج.